السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنات اليوم غنشارك معاكم عصير ديال الحامض ونقيته من القشرة ديالو واحتفظت بقشرة حامضة واحدة. ناخد الحامض ونقيه من العظام اللي فيه ما امكن البنات، لان ما نقدروش نحيدو كاع العظام اللي كاينين في الليمونه الحامضه، يعني اللي بانت لينا كنحيدوها. كيجي هاد العصير البنات زوين وفي يعني كاين الزكام فهو صحي الحامض، وتا العصير تيجي زوين ولذيذ بزاف. بعد ما نقينا الحامض من العظام كنضيفو الماء باش غنسلقو. ضيفوا كأس ونصف ديال سكر سنيدة. ضيف ربع لتر ديال الماء على سكر سنيدة. ضع السكر فوق النار باش يذوب في الماء. بعد ما طاب عندنا الحامض كنزولو القشرة ديال الحامض. نضيفو الحامض والماء ديال الحامض للمونينكس. دابا غادي نطحنوه. بعد ما طحنتو غنصفيه دابا من العظام اللي ما نقيتهمش اللي بقاو في الحامض. بعد ما صفيته دابا غنضيف عليه الماء ديال السكر اللي ذوبته في الماء، تيكون مركز البنات وكيعطي الحلاوه بشكل افضل من اضافه السكر مباشره. هذا هو العصير ديالنا، والصحه والراحه.